العروسي حسن بن عبد الله. انا وين من عام 44. اي نفقدوا بكري رمضان، ما كانش كي تو، كان رمضان بكري نحضروا له ماكله عربي، معناها ماكلتنا كل عربي، جونا مش كي جو تويكا. وتو تغير الجو، ولت انواع اخرى، وولت الدنيا مش كي بكري كي تو. ورمضان بكري احلى من رمضان تو. رمضان اللي نعرف انا بكري رمضان هذا اخرى. وكانت الناس متاع قبل كنت كبار، وكلي تحمي الطابونه، وكل طيب الماكلة العربي، وكلي هذيك كل ما عادش تو، قلت تو. عام العام نفقدوا حاجة، نفقدوا مرة، نفقدوا العيد ونفقدوا رمضان ونفقدوا. اما بكري كان جو اخر، وتو هيك الدنيا ما عادش كي قبل. والله بكري كنا نسهروا عائلات، نتلموا معناها جيران، معناها نسهروا مع بعضنا، حتى قريب السحور نسهروا. تو ما عادش، تو كل حد في الدار، حد يمشي لحد، كل حد في داره، كل حد في ثنيته. لا بكري كل شيء متوفر، بكري السميد متوفر، الشعير متوفر، الزيت موجود، ما نفقدوا شيء بكري، كل شيء موجود. الحاجات الغلة من الثانية بكري، الطماطم، الفلفل، كل شيء من الثانية. تو شدوا الصف على الخبز، على الخبز وعلى السكر وعلى السميد. تو السكر ما نلقوه. هيك هو خويا، كل وقت عنده وقته. الشوربة نحضر المحمصه، نحضر الكسكسي، نحضر العالة كل كي عندي، نحضر الملثوث من الشعير نقاديه، البرغل نقاديه من القمح نحضره زاده، نحضر له الفول، نحضر له الحمص، نحضر له كل شيء، كل شيء من الفلاحة. تو ما عادش، تو اللوج ونلقوش قد ما خبزه نتاع نشرو كيلو سميد ما كيفنا حد يعطوه لنا بالسيف زاده. اليوم تاخذه، غدوه كي تمشي تاخذ كيلو سميد يقول لك ما خذيت البارح. بكري شكاير قمح وشعير وفارينه وكله من الثانية، كله من المنظره، كله نزرعوه من المنظره. نجيبوا الفلفل من الثانية، نجيبوا الطماطم، نجيبوا البصل الحشاكه، نجيبوا الخبازه، كل شيء نطيبوه، وكل شيء من الثانية. من تو ما عادش، حتى ناس تو ما عادتش وليدي تولي. قولها بكري كان عندنا البقر، وكنا اي كان عندنا البقر نحلبوا ونمخضوا ونعملوا الزبدة ونعملوا السمن ونعملوا، كان عندنا العسل، كان عندنا كل شيء بكري. تو ما عادش نشتافوا فيه. حسرة يا حسرة على رمضان زمان، ناكلوا نسحروا بالرايب ونسحروا بالزبده ونطيبوا العصيده بالزبده في السحور، ونقوموا من الاربعة، نقوموا نسيت تقوم، كانت نسيعات تقدي النار، ما كانش نطيبوا على القزان، وما نعرفوا لا قزان لا نعرفوا بابورات، طيبوا على النار، عزدوا ونديروا الفطاير في الحماس، نحطوا الحماس هكا قد هكا نحطوه ونديروا الفطاير وناكلوا ماكله عربي، كل عربي من الثانية نجبدوا القمح من الشكاره.